المستوى اللي حاب وانا مازال، ولكن لحقت راهي quand même تشرف، راهم premiers، عندهم شحال هما premiers، راهم finalistes coupe d'Algérie. ان شاء الله يا ربي يكملوا هكذا، يديو ال championnat و la coupe فيها 50-50، pourquoi pas le doublé. نتمناو، ولا ما ديناش doublé نخرجوا moins champions، parcours شباب. شوفوا باللي انت تتبع المولوديه، شنو هو الفرق بين هذا الموسم تاع مولوديه تاع هذا العام ومولوديه العام اللي فات؟ اللاعبين يقول لك c'est les joueurs qui font l'entraîneur. كي تجيب لاعبين مليح و bien sûr تعرف تعجن العجنه هذيك الا يفرحوك. كي تكونوا لاعبين ماهمش في المستوى، تجيب même غوارديولا ما يدير والو. و même روح المجموعة روح المجموعة هي اللي بينت هذا العام باللي هي bien sûr هي هذاك اللهم الروح تاع ال groupe هذيك، راهم متحدين، راهم هما les victoires، هما اللي يكريو الروح هذه. كي يكونوا الربح تقعد المحبة بيناتهم، تقعد parce que راهم غير في la joie. ان شاء الله. كلمة نقولها للانصار مولوديه الجزائر. الانصار تاع مولوديه انا نقول لهم يكملوا هكذا، يسيبورتيو، الله يرحم والديكم، ما تبهدلوناش بالتقصير، ما تقصروا quel que soit le résultat، ما تقصروا ما والو. au contraire الناس راهي في العالم كاع تشوفكم ب les tifos، بالغنى هذا وكذا، وماشي غير المولوديه، كاع les supporters اللي كاينين en Algérie. Aidez ce football، ماشي تريبو الصورة تاعنا مع الخارج. هذا ما كان. شكرا.